السلام عليكم خواتاتي، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا كلكم لاباس عليكم وتكونوا بخير وعلى خير. اليوم الفيديو ديال اليوم روتين كيف ديما غادي نشارك معكم نهار ديال اليوم. اول حاجه بلات بديت بها ملي فطرت، جيت هكا غير جمعت بيت الكلاس. هكا درت شويه ديال الغبره، راكم عارفين. هنا جيت غادي نمسح هاد الديكورات هادو، غنمسحهم وصافي نضربوا واحد الشطيبه للبيت. بالنسبه للغدا البنات ما غاديش نتغداو في الدار، غادي نمشي لعند صاحبتي عارضه علينا. اكيد غادي نصور لكم ملي غادي نمشي لعندها ان شاء الله. وهنايا قلت قبل ما نمشي نغسل هاد الحامض، نخليه هكا ينشف على خاطرو، وملي رجع ان شاء الله عاد نرقدو. بالنسبه لهاد الحامض عطاتو ليا عمتي فاش كنت تما في خريبكه، كنت مشيت وعطاتو ليا، الله يخلف عليها. نايض عندها في الشجره صراحه زوينه البنات. المهم غادي نغسلو مزيان وغادي نخليه وبعد ما رجعت البنات دازت العراضه صراحه زوينه، كلشي جا زوين. كنقول لك من هنا كوثر الله يعطيك الصحه والله يخلف عليك، ردوها لك ان شاء الله في ساعه الخير. المهم داكشي كله زوين تبارك الله ما شاء الله وكلشي بنين. المهم بنات هنا جيت باش غادي نرقد الحامض كيف ما كتشوفوا، طريقه سهله سبق لي شاركتها معكم وبالنسبه للناس اللي ما شافوهاش يعاودوا يشوفوها دابا ماشي مشكل. المهم كيف ما كتشوفوا البنات كناخذ الحامضه كنقسمها على 4. كنقسمها هكا على 4 وكندخل فيها هذاك الملح، كندخلها فيها مزيان كيف ما كتشوفوا. كندخلها فيها من الجوانب بجوج. كندخل الملحه في الجوانب بجوج كيف ما كتشوفوا، وكنبقى ندير في القرعه. كنبقى نورك على داك الحامض، كندير شي فوق شي، وكنحاول انني نزير على هذاك الحامض مزيان ديك القرعه، كنبقى نمعسو كيف ما كتشوفوا. المهم غنبقى غاديه على هاد الطريقه هذه حتى نكمل لا كونتيتي اللي عندي كامله. المهم كنبقى نعمر في الحامضه بالحامض من الجوانب بجوج، وكنبقى نديرها في القرعه وكنزير عليها، يعني كنبقى نمعس في داك الشيء، يعني كندير شي فوق شي وكنمعس داك الشيء مزيان، كنزير داك الحامض مع بعضياته.
كيفما شفتوا معايا البنات خديت هكا البلاستيك الغذائي درتو على داك الحامض من الفوق. المهم داك الملحه اللي شاط ليا زدتها عليه من الفوق وغطيته بالبلاستيك الغذائي وسديت على القرعه ديالي مزيان سديتها وغادي نقلبها، يعني سديتها مزيان البنات وغادي نقلبها بحال هكا. غادي نخليها هكا واحد الساعه تقريبا، نخليها واحد الساعه صافي ونعاود نقلبها غادي نديرها انا غير تحت البوطاجي. المهم نديروها في شي بلاصه اللي تكون هكا مظلمه وهكا شهر راه كيكون موجود، يعني شهر ونص هكا كيكون موجود، راه كيجي زوين. انا صراحه كل عام كنديروه ما كيخطانيش وكيبقى زوين وكيجي واعر البنات. المهم البنات باش غادي نشارك معكم هنايا شي حويجات كنت خديتهم من اسي ويكيكي. خديتهم غير لولدي وشي حويجات هكا ديال راجلي يعني. المهم انا غادي نوريكم غير داكشي ديال ولدي، داكشي ديال الرجال ما عندنا ما نديرو به. المهم نوريكم الحويجات الاولانيين. خديت لي هاد التيشيرت هذا، ماشي تيشيرت هذا تريكو. المهم خديت لي هذا البنات هذا معاه هذا مع هذا هادو البنات. المهم البنات كيف ما قلت لكم هادو بجوجهم كيتباعوا بجوج، يعني هذه زارتيكل بجوج بيهم. هذا كيف ما شفتوا كيفاش داير فيه هذا الموتيف هذا، وصراحه راهم زوينين يعني. ها انتم البنات مقطنين من الداخل يعني زوينين. وهذا معاه كيف ما قلت لكم حتى هو راه مقاطن البنات. شوفوا كيفاش داير من الداخل، يعني كاليتي زوينه الصراحه. المهم هادو كانوا بجوج بيهم بالثمن ديالهم كان داير 119 درهم كيف ما كتشوفوا. ولي زارتيكل الثانيين صراحه البنات دايرين لي برومو صراحه زوينين، يعني اللي حداه السي وايكيكي غير يمشي ليه صراحه دايرين في داكشي زوين. والثانيين خديت لي هادو حتى هما كانوا جوج ديال البياسات حتى هما ملاصقين مع بعضياتهم، مع هذا مع هذا. عجبوني صراحه فيهم هاد لي موتيف زوينين وحتى هما مقطنين من الداخل. شوفوا البنات يعني مقطنين. والثمن ديال هادو كان داير نشوف كان داير 109 دراهم. وعاد البنات خديت لي حتى واحد جوج ديال التريكوات، ها هما شوفوا من الداخل كيفاش دايرين. خديت لي هذا في القرونه في هذا اللون، عجبني هذا اللون هذا. وخديت لي هذا حتى هو بحالو غير مختلفين غير في اللون. هذا فيه هاد لي موتيف هذا. وخديت لي هاد السروال هذا سروال ديال الجين هذا كان لابسه. المهم هذول لبستهم ليه داكشي علاش كيبانوا لكم هكا. المهم بالنسبه لهاد السروال الجين كانوا دايرين ليه 100 درهم 100 درهم. وبالنسبه لهاد التريكويات هادو كانوا دايرين ليهم 89 89 درهم الواحد. وكيف ما وريتكم البنات شاركت معكم المهم هذوك الهميزات اللي خديت. المهم بغيت نشارككم معكم الناس اللي حداهم اسي كيكي ولا قريبه ليهم يمشيو يتقداو لانهم دايرين لي سولد بزاف، وخصوصا في الحوايج ديال الوليدات يعني داكشي زوين. وكاين حوايج هكا زوينين والثمن يعني مناسب بزاف، يعني غير سيروا تقداو منهم راهم تقداو يعني راهم ناقصين دابا يعني. كاين سولد كيف ما قلت لكم. انا غير شاركت معكم هادشي باش تاخذوا حتى نتوما فكره، حيت انا صراحه شخصيا كيعجبوني بحال هكا بحال هاد الهميزات. نعرف يعني واحد كيكون ما عارفش، فهمتوا البنات كيكون ما عارفش يعني ما عارفش واش كاين لي صعود ولا ما كاينش. المهم شاركتهم معكم كانوا هادو هما المشتريات اللي كنت خديت لولدي. غادي نوريكم حتى واحد البانطوفه حتى هي كنت خديتها ليه من المرجان حتى هي زوينه وسخيخه. اطون نجيبها لكم حتى نوريها لكم. خديت لي البنات حتى هاد البانطوفه هادي شوفوا البنات مقطنه وسخيخنه من الداخل صراحه زوينه. خديتها ليه من المرجان هذه من المرجان ماشي من اسي كيكي دي من المرجان. خديتها ليه ب 60 درهم. المهم 60 درهم باش خديتها ليه. المهم هادشي البنات هادو من المشتريات اللي كانوا. المهم بنات كانوا هادو هما المشتريات اللي كنت خديت لولدي. المهم
قلت نشاركهم معكم، شاركوا مع خواتاتي. المهم هادشي اللي كاين، نتمنى الفيديو تعجبكم. ما تنسونيش دائما من اللايكات ديالكم، وما تنساش اختي انك تخلي لي واحد لايك. والا كنتي اول مره اختي غتشوفي القناه ديالي، نتمنى انك تشتركي عندي، ضغطي على الزر الاحمر اللي هو صابوني او اشتراك وفعل الجرس اكيد الى عجبك المحتوى ديال القناه. والانستغرام ديالي البنات دائما كنخليه لكم في صندوق الوصف، وغادي نخليه لكم في الاخر ديال الفيديو، باش ان شاء الله مرحبا بكم عندي. جيو عندي مرحبا بكم، كنكون فيه يعني بشكل يومي. وهادشي اللي كاين البنات، وغنخليكم دابا ونقول لكم ان شاء الله بسلام عليكم الى فيديو قادم ان شاء الله، وموح عليكم.